معلومات عن خطيبة شيرو شهد، شاهدوا المزيد من التفاصيل. بعد أن قام أخ نارين بيوتي شيرو اليوم بالإعلان عن خطوبته بجارته شهد، الجمهور صار كتير متحمس ليعرف معلومات عن خطيبة شيرو. فشهد هي أردنية الأصل وبتعيش مع أخوها إسماعيل بدبي، وإسماعيل هو اللي عرفها على نارين بيوتي. وشهد بتشتغل بالعقارات وهي اللي لقت البيت لنارين بيوتي اللي ساكنة فيه حاليا. وما كشفت شهد عن عمرها. أما شيرو فعمره 27 سنة. وكمان شهد عندها أخين وأخت واحدة مجد عويدات. أيضا شهد ظهرت في قناة شيرو بمجموعة من الفيديوهات، ولهيك الجمهور شك بعلاقتهم وإنه في قصة حب بينهم قبل فترة، والكل كان عم يلاحظ قديش هن لابقين لبعض. وصور عم بيطلعوا شيء بجنن. طبعا شهد بتجنن وانا بجنن، الحياه بتجنن. شوب ما بعرف شوب. يلا.